إمسوان يا إمسوان، راه كاينين شي بلايص في المغرب ماشي غير كتمشي ليهم، راه كتعيشهم. إمسوان بصح فين الوقت كيوقف باش يخليك تستمتع بكل لحظة. وهنا ال vibe مختلف تماما، كاينين الشباب من كاع بقاع العالم جايين ب les caravanes، شادين réseau بوحدو اللي كيطلق اشارة ديال ال happiness، السعاده، الفرح والبهجة والنشاط والقلب الكبير. وهنا الشباب مندمجه مع الطبيعة قلبا وقالبا، surtout مع البحر، لان عندهم ال surf ماشي غير هواية بل style de vie كيعبروا بها على راسهم. والناس جالسة في القهوة كتفرج فيهم من الفوق، واللي طلع وفرجهم كيصفقوا له وكيتلقاو له بالفرحه والنشاط. ولا جينا للمرسى فالحوت الطري هذه هي بلاصتو، الناس كتعرض الفلوكه وهي داخله بالحوت الطري اللي كيتركل، وشري وهز على جمالك وسير شوي وكول. الا كان عندك مع seafood فهاد البلاصة هادي غتمتعك ديال بصح، لان تاكل وتمنظر في البحر وكتشم في ريحه الحوت مازال الطراوه ديال البحر، راه واحد الحاجة اللي استثنائية. و bien sûr ما تكمل الفرحة الا بشي براد منعنع مغربي حقيقي تقاد به المزاج وترجع به ال moral. إمسوان ماشي غير شاطئ بل روح وقلب كبير، الا جيتي مرة غتبقى ديما باغي ترجع. وانتوما واش فايت ليكم عشتو هاد ال vibe؟